السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيده. اليوم جيتكم بوصفه من الاطباق تاعي اللي نطيبهم يوميا في داري. طاجين الزيتون، هذه خطا درتو بلا صوص حمراء. ان شاء الله ينال اعجابكم. طاجين الزيتون يعني معروف عندنا بزاف في الافراح تاعنا نطيبوه، وفي شهر رمضان خاصه. رمضان راهو قريب، يعني اللي حبت خاصه البنات الصغار المبتدئات اللي يحبوا هذا العام يدخلوا الكوزينه ويطيبوا، ما عليهم غير انهم يتبعوا الفيديو تاعي الى الاخر، وان شاء الله ينال اعجابكم. اول حاجه نصلوا على رسول الله، نجيبوا الطاجين تاعنا ولا الطنجره تاعنا اللي راح نحطوا فيها الزيت والمنقارين اللي حطيتهم دركا تسخنوا. حطيت عليهم مرسو تاع الدجاج. هنا الدجاج حطي على حسب واش عندك، يعني ما تقيديش بالكميه اللي حطيتها انا، تيو مقدورك. بعد تجيبي هنا البصل، حبه بصل سكرفجيها وخليها تتقلى مليح. يعني انا هنا ربيتها باسكو كانت عندي البصل تاع الورق، يعني ما حضرتش عندي البصل تاع البصل اليابسه كما نقولوا حنايا. ها ربيتها مليح باش يعني تذوب لي مليح في هذاك الزيت. من بعد زدت عليها، غشتها برك تقلات، زدت عليها حبه طوماطيش تاني ربيتها، يعني ما سكرفشتهاش، حطيتها في البغا وربيتها وحطيتها مع هذاك البصل، وزدت وبلتهم بالفلفل العكري وراس الحانوت وفلفل الكحل، وخلطهم خليتهم يتقلاو مليح حتى تشوفهم يعني قلات مليح هذيك الطوماطيش مع البصل والدجاج. ومن بعد غطي عليهم وخليهم واحد 10 دقائق. وجدي حبه تاع زروديه حطيها، قطعيها يعني دوائر وحطيها، زيدي ملعقه تاع طماطيش المصبره وقاعدي خلطي يعني وقلي قليهم مليح. زيدي لهم الزيتون. هنا الزيتون بدلت له الماء عده مرات، يعني ما غليتوش، ما وليناش نغلو درك الزيتون، ولينا نبدلو له غير الماء. يعني كل ما تبدلي له الماء يطلق هذاك، تبدلي هذاك الماء يطلق لك هذاك الملح، حتى يعني الزيتون يروح له هذاك الملوحيه اللي بزاف. هنايا شتيني مازال ما حطيتش الملح حتى، ومن بعد باش حطيت قليله كميه، يعني قليله ما غير شويه على راس المغرفه، هذا ما كان. ومن بعد مرقت بالماء السخون، مرقيها مليح وخليها طيب على نار يعني متوسطه حتى يتجمر لك مليح هذا الطاجين الزيتون، وتختار لك المرقه وتعقاد مليح كما راكي تشوفي. هنا بدات يعني تغلي، هنا وين بدات تغلي نغطي عليها ونخليها طيب على غرضها، يعني ما نزربهاش في الطياب. هنا بدا يعقد وبدات المرقه تاعو تختار، يعني حقيقه بنين. يعني طاجين زيتون بنين ابيض ولا بلا صوص حمراء، هو في الحالتين يعني بنين. هذه هي قاولك في الطبق التحضير. ان شاء الله ينال اعجابكم. يعني كل وحده حبت هذا العام طيب في رمضان، كبنات صغار مبتدئات يقدروا يعني يطيبوه في دقائق، ساهل وبنين. ان شاء الله ينال اعجابكم. اللي عجبها لا فيديو ما عليها غير تفعيل الجرس والاشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، في وصفات اخرى ان شاء الله.